السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بروميير فيديو بالنسبه لو كور تاع لا دروات دو لو بلان. نبداو على بركه الله. دونك لا بروميير بارتي غادي نشوفوها في هاد الكور هذا هي لي كوردوني دان بوين، ومن بعد غادي ندوزو لي كوردوني دان فيكتور. و لا بروميير سو بارتي بتيت اللي غنشوفو شنو هي لا ديفينيسيون تاع يون باس و شنو هي لا ديفينيسيون تاع الروبير دو بلان. دونك نبداو بديك لا ديفينيسيون الاولانيه. دونك في لا ديفينيسيون شنو قالوا لنا؟ سي اي عطاونا جوج تاع لي فيكتور اي اي جي. قالوا لنا سي اي اي جي سون دو فيكتور نون كولينيير، ضروري خصهم يكونوا نون كولينيير. الوغ شنو هاد لو كوبل هذا كنسميوه كنقولوا هنايا بان هاد لو كوبل اي ابلي باز دو بلان. دونك عندك جوج تاع لي فيكتور كي دايرين، خاصنا واش الشرط عليهم هما خصهم يكونوا نون كولينيير. هذاك لو كوبل نقدروا نسميوه راه يتون باز دي بلان. مزيان، دابا غندوزو لا ديفينيسيون تاع الروبير. دونك شنو قالوا لنا هنايا؟ دونك هنا باش نعرفوا الروبير خصنا بعدا نكونوا عارفين شنو هي باز. دابا شنو هو باز؟ هو الكوبل تاع جوج تاع لي فيكتور كي دايرين نون كولينيير. مزيان، دونك قالوا لنا هنا في لا ديفينيسيون الثانيه سي او ان بوين دي بلان، عندنا واحد البوان دي بلان وعندنا واحد لو كوبل هنايا. هذا مالو؟ هذا يون باز. دابا عارفين شنو هي يون باز. دونك هذا راه نقدروا نسميوه يون باز. علاش؟ لان فيه جوج تاع لي فيكتور نسيبوزيوهم بانهم راه نون كولينيير. دونك الا عندنا واحد البوان او وعندنا واحد يون باز، الوغ شنو هاد الثلاثي هذا او اي جي ابلي الروبير دو بلان. دونك شنو هو الروبير؟ هو يون باز وكنليوه مع شي بوان. مزيان، دابا غندوزو لي تيب تاع لي روبير اللي كاينين ولا اللي يقدروا يكونوا. شوفوا معايا هذا روبير كي داير هذا، الا لاحظتوا هنايا كاين هنا الزاويه 90. مزيان، دونك هذا غنسميوه روبير اورتوغونال. علاش؟ لان عندي ها هي او وها هو لا باز اي جي. عندي اي جي هذا كوبل لا باز، وهنا عندي او. دونك هذا كامل راه روبير، وغنزيدو عليه روبير اورتوغونال. علاش؟ لان هنا الزاويه اونتر اي جي هي 90. مزيان، هنا الا لاحظتوا شنو هو الفرق بين هذا الروبير وهذا؟ هذا اورتوغونال. مزيان، هذا غادي نقولوا اورتوغونال وغنزيدو عليها نورمي. اورتوغونال او نورمي غادي نسميوه اورتو نورمي، غنجمعوها في كلمه واحده. اشنا هي اورتوغونال؟ هي راه عندي الزاويه قائمه. ها هي الا لاحظتوا هنا راه عندي الزاويه قائمه. اشنا هي نورمي؟ هاد نورمي هادي شنو هي نورمي؟ هي تكون لا نورم تاع الفيكتور اي كيساوي لا نورم تاع الفيكتور جي. نورمي شنو هي نورمي؟ الا لاحظتوا هنايا شفتوا هنايا لا نورم تاع اي راه ماشي هو لا نورم تاع جي. شتي هاد اي قصيره وهاد جي طويله، داكشي علاش ما قلتش نورمي، ولكن هنا راه نورمي. شنو هي نورمي؟ هي لا نورم تاع اي تكون كتساوي لا نورم تاع جي. دونك هاد الروبير هذا راه اورتوغونال او نورمي، غنجمعوه في كلمه واحده غنقولوا اورتو نورمي. مزيان، وهذا روبير كي داير؟ هذا كيلكونك، ماشي اورتوغونال وماشي نورمي، هذا روبير كيلكونك. مزيان، ندوزو لي كوردوني دان بوين. دونك في لا ديفينيسيون شنو قالوا لنا هنايا في لا ديفينيسيون؟ قالوا لنا سوا او اي جي اون روبير دو بلان. مزيان، قالوا لنا انا تبعوا معايا في هذا الشكل هنا. عندنا هنا روبير كي داير هذا الروبير هذا اورتو نورمي. علاش؟ لان هنا اورتوغونال، واش كتلاحظوا هنا بان لا نورم تاع اي هو لا نورم تاع جي. دونك هذا روبير نقدر نقولوا عليه اورتو نورمي. مزيان، اش كتلاحظوا هنايا؟ بان اي بوين خديناها من لو بلان، اي بوين خديناها من لو بلان. في هذه الحاله خديت ام هنا. اشنو قالوا لنا هنايا؟ il existe un couple unique de réels x y tel que OM. باش كتلاحظوا هنايا بان OM هاد OM هادي شنو هي؟ راه هي x e. شحال فيها من اي؟ فيها x e. دابا حنا لا وصلنا لها، الا بغينا نزيدو نطلعو هنايا غنزيدو شحال فيها من جي y جي. دونك هاد اي بوين خديتيها من لو بلان غادي تلقى ديما بان OM سيكري سور هاد لا فورم هادي x e بلس y جي. هاد لو كوبل x e كنسميو ايطابلي لو كوبل دو كوردوني du point M et on note
كنرمزوا ليها بحال هكا ام اكس ايكغيك. في هاد ليكريتور هادي دون ليكريتور ام اكس ايكغيك، هاد الاكس كنسميوه لابسيس دو بوين ان، وهاد الايكغيك هادي كنسميوها لوردوني دو بوين ام. نتمنى هادشي يكون مفهوم. غندوزو دابا على هاد لابليكاسيون هادي. الا ما فهمتوش شي حاجه في هادشي اللي فات غنفهموها ان شاء الله في هاد لابليكاسيون. دونك في لابليكاسيون شنو عطاونا؟ هاد لابليكاسيون شنو عطاونا؟ قالوا لنا اون كونسيدير لو روبير او اي جي. في هاد الحاله كي داير هاد الروبير اللي خديت انا في هاد الحاله ما خديتوش كيلكونك، خديتو الا لاحظتوا هنايا لا نورم نتاع اي راه هو لا نورم نتاع جي. دونك غنقولوا بان هاد الروبير راه نورمي. واش كتلاحظوا عاوتاني عندي زاويه قائمه، دونك هاد الروبير اللي خديت في هاد الحاله او اي جي، ها هي او اي جي كي داير هاد الروبير في هاد الحاله راه اورتوغونال او نورمي. دونك غادي نقول اورتو نورمي. مزيان تيلكو او اي. الا اش كتلاحظوا هنايا بان او اي راه هي الفيكتور جي، هي الفيكتور اي. مزيان او جي هي الفيكتور بتيت جي. مزيان. قالوا لنا في لا بروميير كيستيون ديتيرميني لي كوردوني دي بوين اي جي كا ال. دونك باش نلقى لي كوردوني هنا تبعوا معايا، باش نلقى لي كوردوني تاع البوين ام، باش نلقى لي كوردوني تاع ام اشنو غندير؟ غادي نمشي نقلب على او ام شحال كتساوي. مزيان. دونك هنايا باش نلقى لي كوردوني تاع اي، باش نلقى لي كوردوني تاع البوين اي غادي نمشي نشوف او اي شحال كتساوي. دونك لا بروميير نحاولوا نجاوبوا على لا بروميير كيستيون. مزيان. قلنا شنو؟ انا باش نلقى لي كوردوني تاع البوين اي غادي نمشي نقلب على او اي شحال كتساوي، الفيكتور او اي. هاد الفيكتور هادي عطاوها لنا شحال كتساوي، ها هي كاينه في لي دوني، هي اي كتساوي اي. مزيان. ولكن انا باش نلقى لي كوردوني شنو خصني شي حاجه اي زائد شي حاجه جي. مزيان. تساوي دابا هنا ملي قلت اي شحال من اي؟ اشنو هو الكوفيسيون تاع اي؟ ملي ما نكتبو والو هنا عندي اي وحده، زعما واحد اي بلوس، ولكن هنا ما كايناش جي، دونك فاش مضروبه؟ راها مضروبه في الزيرو. الور دونك اشنو هما لي كوردوني تاع البوين اي؟ هما لي كويفي لابسيس. شنو هو لابسيس؟ هو الكوفيسيون تاع اي. شنو هو الكوفيسيون تاع اي هنا فهمنا؟ هو واحد. وشنو هو لوردوني الارتوب؟ هو الكوفيسيون تاع جي. شنو هو الكوفيسيون تاع جي؟ هو بليس زيرو اللي هي زيرو. دونك هادو هما لي كوردوني تاع البوين اي. مزيان. ندوزو دابا اشنو قالوا لنا عاوتاني تما؟ قالوا لنا لقاو لي كوردوني، شوفوا معايا لابليكاسيون، لي كوردوني تاع البوين جي. اون او جي هنايا في لابليكاسيون شحال كتساوي او جي راه هي الفيكتور جي صغيره. دونك هنا باش نلقى لي كوردوني تاع البوين غران جي شنو خصني هنا؟ خصني نكتب على شي حاجه اي بتيت اي زائد شي حاجه جي. هنا واش كاينه اي؟ ما كايناش اي. دونك شنو هو الكوفيسيون تاعها؟ هو زيرو. دونك راه كتساوي زيرو فوا اي بلوس هنايا عندي جي. شنو هو الكوفيسيون تاعها؟ هو بلوس 1. الور دونك هاد جي هادي البوين غران جي شنو هو لابسيس تاعها؟ ملي كنقول لي كوردوني خصني لابسيس وخصني لوردوني. دونك شنو هو لابسيس؟ هو الكوفيسيون تاع اي هو زيرو. وشنو هو لوردوني؟ هو الكوفيسيون تاع جي اللي هو بلوس 1 اللي هي 1. مزيان. شنو بقى لنا هنا؟ بقى لنا لي كوردوني تاع البوين كا. شوفوا كا هاي. دونك باش نلقى لي كوردوني تاع البوين كا غنمشي نقلب على او كا شحال كتساوي اون فونكسيون تاع
تاع لي فيكتور اللي مناش كيتكون لا باز اي و جي. مزيان، يلا شوفوا معايا دابا. بغيت نمشي من او لكا، بغيت نمشي من او لكا، شحال غنمشي هكا؟ غنمشي بواحد اي، غنمشي باي وحده. دونك او كا، الا بغيت نمشي من او لكا نبدا بشحال غنمشي هكا؟ هكا بشحال غنمشي؟ غادي نمشي بواحد اي، حيت باش نوصل هنا غادي نمشي هكا وفي الاخر نطلع نشوف شحال من جي. دابا ملي مشيت من هنا حتى هنا بشحال مشيت من اي؟ واحد اي. مزيان، دابا انا لا وصلت هنا، ها هي واحد اي، ها هي واحد اي بلوس. دابا باش نوصل لكا بشحال غنطلع بالجي؟ بشحال من جي؟ واحد جي. الور دونك لي كوردوني تاع البوان كا هي واحد واحد. مزيان، دابا غنمشي ل نحاول نلقى لي كوردوني تاع ال. دونك باش نلقى لي كوردوني تاع ال غنمشي نلقى او ال شحال كتساوي اون فونكسيون دو بتيت اي و بتيت جي. دابا باغي نمشي من او ل ال، باش نمشي من او ل ال بشحال غنمشي هكا؟ غادي نمشي بناقص اي، غادي نمشي هكا. شنو هي هادي؟ راه هي ناقص واحد اي، اللي هي ناقص واحد اي. علاش ناقص واحد؟ لان مشيت في المنحى السالب، المنحى الموجب المنحى السالب. مزيان، دابا انا الله وصلت لهنا بشحال غنطلع؟ بشحال من جي باش نوصل هنا؟ ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ثلاثة جي. on a donc les coordonnées تاع البوان ال هي ناقص واحد ثلاثة. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غندوز لاش لا دوزيام كيسيون. في لا دوزيام كيسيون قالوا لنا représenter les points n et p. مزيان، يلا شوفوا معايا اشنو هما لي كوردوني تاع ان. عندنا ان هي شنو؟ هي موان 3 2. دوك عندها في لابسيس موان 3، غادي نمشي نقلب على موان 3 في لابسيس. فين هي موان 3؟ هذه هي موان زان، هذه هي موان 2، هذه هي موان 3. عندها موان 3 في لابسيس وعندها جوج في لوردوني. دونك ها انا غنمشي واحد جوج ناقص 3 وغنشوف لوردوني. الا كان موجب غادي نطلع به، كان سالب غادي نهبط. دونك عندي تما ناقص 3 جوج اللي هي هادي. دونك غنمشي ناقص 3 وغنطلع بجوج. ها هي ناقص 3 وغنطلع بجوج، ها واحد ها جوج، غتجي مع هاد. دونك هذه هي البوان ان. نقدر ندير هنا ال عندها ناقص واحد 3. ماشي، دابا غنمشي لان. الان البوان ان، هذيك الان في لابسيس عندها جوج، في لابسيس عندها جوج وفي لوردوني عندها جوج فيرغول 5. دونك غنمشي نقلب جوج في لابسيس. في لابسيس هذا هو لابسيس، هذا هو لوردوني. فين هو لابسيس؟ فين هي جوج؟ هذه هي جوج. وغادي نمشي نشوف جوج فاصلة 5 في لوردوني. جوج فاصلة 5 هي هاد. مزيان، دونك غنمشي لديك جوج فاصلة 5 وغنمشي بشحال هنا بجوج. دونك ها واحد ها جوج، خديت كل واحد هي 2 سنتيم. دونك جوج هي هاد. دونك هذيك هي جوج ونص في لوردوني وعندها جوج في لابسيس. دونك هذه هي البوان ان. مزيان، البوان بي عندها زيرو. فين هي زيرو بالنسبه للابسيس؟ هي هذه زيرو موان 2.
الا كان موجب كنطلع موان دو هي هادي. دونك هادي هي البوان بي. مزيان. دابا غنمشيو لا كيسيون 3. غنمشيو لا كيسيون 3. دونك الجوج راه هي درناها في هنا. دابا غنمشي ل 3. في 3 شنو قالوا لنا كونستروير لي بوين A, Q, R, S et T tels que. دونك اون عطاونا تما او كيو شحال كتساوي؟ كتساوي 0.5 اي موان 2 جي. الوغ دوكا شنو هما لي كوردوني تاع البوان كيو؟ هي في لابسيس 0.5 وفي لوردوني موان 2. دونك نمشي نكونستروير البوان عندها 0.5 في لابسيس، ها هي 0.5 وغادي نهبط بجوج. علاش قلت غنهبط؟ لان عندي موان هي هادي. دونك هادي هي البوان كيو. ما بغيتش ندير دوك النقيطات، غادي نخربق داكشي كامل اللي درت، غيبان داكشي معنكش. مزيان. نمشي للبوان الاخرى هي ار. اون او ار شحال عطاونا تما كتساوي موان جي. بمعنى اخر هي 0 اي 0 اي موان جي. الوغ دوكا شنو هما لي كوردوني تاع البوان ار؟ هي 0. علاش؟ لان لابسيس هو الكوفيسيون تاع اي، وشنو هو الكوفيسيون تاع جي؟ هو موان زان. دونك غنمشي نقلب على 0 في لابسيس، هي هادي هي 0 وفينا هي موان زان هي هادي. دونك هادي هي البوان ار. مزيان. اون او اس شحال عطاونا تما كتساوي موان 3 اي بلس 3 جي. الوغ دونك لي كوردوني تاع البوان اس هي موان 3 موان 3. دونك غنمشي لابسيس غنقلب على موان 3 اللي هي هادي، وفينا هي 3 هي هادي. دونك هادي هي البوان اس هي هادي. عندها في لابسيس موان 3، عندها في الاردني 3. on a او تي بوان غراند تي كتساوي موان اي موان 2 جي. الوغ دوكا شنو هما لي كوردوني تاع تي؟ هي موان زان موان 2. دابا غنمشي نكونستروي تي موان زان موان 2. فين هي موان زان في لابسيس؟ هي هادي. وفين هي موان 2 في الاردني؟ هي هادي. دوك غنهبط ب2. ملي قلت غنهبط زعما راها موان 2. دونك هادي هي البوان تي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوف معكم لي كوردوني دان فيكتور. من بعد غادي نشوف لي كوردوني دو فيكتور ا بي. غادي نشوفو اونكور لي كوردوني دو u plus v et de k v avec k à partir de r. Les coordonnées du milieu d'un segment, distance entre deux points. ومن بعد غادي نسالي لا فيديو الثاني ان شاء الله بهاد لابليكاسيون هادي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.